السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله راكم بخير على خير، يوم مبارك، الله يعطيكم الخير والعافية في الدنيا والآخرة. يا خوتي، اليوم نكملوا نهضروا على كيفية تقديم طلب الهجرة إلى كندا عن طريق مقاطعة لا ساسكاتشوان. هذه كل province دير معاها، اي province تخيرها دير معاها la demande، وكي يعطوك هما الرد هما يبعثوا لك ويبعثوا لكندا باش يعطوا لك résidence permanente. غير الفائدة بك نقول لكم يا خوتي، كاين زوج تاوعنا راهم لهنا، وحده مرا وحده راجل، راهم جاو لكندا ب visa touriste. الله اعلم، المراة راهي في 3 شهور والراجل راهو شهر، وراهم يحوسوا على عقد عمل ما صابوش. اسمها اول حاجة قالوها لي، كانوا يقولوا كاع ساهل، رواح عقد عمل تصيبو وتغير الفيزا ديالك. انا قلت لهم انا عمري ما قلت هذا الكلام، انا قلت visa touriste، اللي حاب يطلع يدير دراهم ويقلع، والفيديو راهي واضح الكلام ديالي. واخويا واش نقول لكم، هم لك خذوها عبره لغيركم. هاي لك لهنا نروحوا، هادية اني ندير لكم هاد الصفحة هذه، اني ندير لكم le lien تحتها. هاي لك هذه اسمها SINP، SINP تاع لا ساسكاتشوان. نديروا la traduction، هاي لك traduire، روح l'anglais، لاختي يعطوا لك page بالفرنسيه و page بالانجليزيه، خذ الانجليزية وترجمها. هاي لك la Saskatchewan Immigrant Nominee Program est un moyen d'immigrer au Canada par l'intermédiaire du SINP de la province de la Saskatchewan. Invite les demandes des résidents de non-canadiens qui souhaitent s'établir en Saskatchewan. Nomme les candidats retenus au gouvernement fédéral pour la résidence permanente. اسمها كي يخيروك يحكموك ويقولوا ال gouvernement du Canada هام ليك، ديروا لهم واسمو، ديروا لهم résidence permanente. هاي لك et c'est une étape, n'est qu'une étape pour devenir résident permanent en Saskatchewan. Tous les candidats approuvés doivent également faire une demande de résidence auprès de la commission immigration réfugiés Canada. هذه باش يمدوا لك la résidence permanente. هاي ليك لهنايا تقرا les avantages، وشنو هما l'avantage: détail de traitement compétitif, assistance d'un agent d'immigration provincial qui peut expliquer les exigences. Le gouvernement de la Saskatchewan fait le choix final des nominations lorsque les candidats retenus présentent une demande de statut de résident permanent auprès IRC. Ils sont identifiés comme des candidats, blablabla. Vous pouvez postuler aussi si vous répondez aux critères du programme. Assurez-vous de remplir les demandes précises et fournir un document valide. Une information importante. En tant que demandeur, vous pouvez choisir de travailler avec un consultant en immigration. Cependant, aucun consultant en immigration ne reçoit de quota d'immigrants de la province de la Saskatchewan. أو يقول لك حبيت تروح تشوف un consultant على روحك، mais ال consultant ما يدير لك والو، كيما في كاع المقاطعات. Un consultant يريح في شبك، un consultant كيما راني ندير انا، حاجة نعرفها نوريها لك، هو يعرف parce que موالف ويقول لك هذا ما كان. Catégorie du programme، عندك international تاع تدخل، عندك la Saskatchewan، entrepreneur. Informations complémentaires، هاي ليك لهنايا les éléments ne peuvent pas s'appliquer. Les demandeurs d'asile au Canada qui demandent le statut، هادوما ما يقدروش يدخلوا في هذيك، تقراها. هاي ليك après avoir postulé, nous examinerons votre candidature pour nous assurer qu'elle est complète. Vous recevrez une lettre vous informant si votre demande n'est pas complète. Si cela se produit, vous devez présenter une nouvelle demande et soumettre une nouvelle demande. Les demandes complètes continueront d'être examinées. Nous pourrions demander plus de documentation. Un délai vous sera imparti pour nous l'envoyer. Si nous recevons les informations que nous avons demandées, nous continuerons à traiter la demande. Si nous ne recevons pas les informations, votre compte sera inéligible. Permis de travail temporaire pour travailleurs qualifiés international, offre d'emploi candidat. هادوما تاع le تحوس عليهم. Recommandation, décision finale، يوري لك هاي لك approuvé. Nous vous enverrons au candidat un dossier de candidature contenant des informations sur la prochaine étape. Le candidat devra procéder à la demande dans les 6 mois suivant la nomination. هما يبعثوا لك. Nous vous enverrons un candidat une lettre pour l'informer. La demande demande une révision secondaire. Fausse déclaration، هي رايحة. اسمع، عندك الجواب متأكد وروح على روحك. Postuler, postuler، يعني هاي ليك لهنايا ما عندكش تدخل لهنا le programme bla bla bla. هاي ليك يقول لك veuillez noter que les messages envoyés par un sont envoyés à partir de Saskatchewan Immigration Gouvernement. Veuillez ajouter cet expéditeur à votre liste d'expéditeurs approuvés. Ajoutez l'adresse email à votre liste de contacts. هاي ليك ماشي كامل، ما عندكش لهنا créer un compte، سهلة، ما عندك ما تقول لي. لهنا قال لك sélectionner type d'inscription، تبعني مليح، candidat، هاي لك هادي شوفوا مليح، candidat SINP و candidat à la d'intérêt، هاي لك، والاخرين ما دناولهمش. ها continuer، هاي ليك online application لهنا، هاي لك ما l'anglais ما تفهمش، تجي لهنا العزيز دير traduire. هاي لك ne doit pas contenir d'espace. هاي لك veuillez créer un nom d'utilisateur، ما دير لهمش ابو لؤلؤه ولا جمجم ولا كوكو شانيل ولا شيشي شو، راك تعرف، ردوا بالكم الاسم. Nom d'utilisateur. وسي ال nom ديالك، prénom ولا ما على باليش، هاي prénom، deuxième، nom de famille، date de naissance، l'adresse email، soumettre، يردوا لك ومن بعد هذيك تبداو les étapes هادو. ما يا خاوتي شوفوا، باش تكريو le NIP وكذا tout est facile، بلا ما نعاونكم، بلا ما نزيد لكم، بلا ما والو. اللي حصل لي يعيط لي، ماشي مشكل. كي تدخلوا les étapes، هم قالوا لكم، شوف، كي تدخلوا يعطوك ال NIP، هم يبعثوا لك باش تعيولي عندك كود وتقدر تدخل في ال dossier ديالك في الانترنت. تسمعوني مليح، اذا ما قدرت تعمر ولا ما عرفت، تقدر دير sauvegarde وتخرج وتعاود تولي، t'es pas obligé تعمروا le même jour. واسمعوني مليح، نعطيكم هذه النقطه، نقطة مليحة وديروها bien في بالكم. كاين اجوبه اللي ممكن ما عندكش. مثلا انا عندي niveau l'anglais 4 وهما يكزيجيو 5. دير في بالك لي بلي le temps اللي يردوا لك ويزقي لك، تقدر تقرا باش تلحق لل 5. على خاطر شوف، بيني وبينك يا خويا، دوك انا سبحان الله ما نعرفش l'anglais، ما نقراش كاع l'anglais، ما نعرف كلمة ما نعرفها. راني دفعت وال dossier يمشي ويقولوا لي بعثوا لنا. من قبل ما يديروا معاك l'entrevue ويسقسيوك ويزقي لك تاع l'immigration، راح تاخذ مده واحد شهرين، 3 شهور. هذه ديرها في bien بالك. ما كاش هجره في يومين، ما كاش هجره في يومين. يعطوا لك نهار يومين، اختك نهار يومين، شهر شهرين باش تبدا تبان ويزقوا لك وكذا. اقراهم يا سبحان الله. ما عنديش l'anglais ونديرها، كي يقبلوني نروح نجري على l'anglais. ايه سبحان الله، تريسكي شهر شهرين تقرا l'anglais. ما يسحقكش تكون تعرف تهضر l'anglais كيما باش دير له les informations في التلفزيون. تعرف l'anglais باش تدي وترد في الهضره. راك معايا ولا لا؟ لا. و généralement immigration، واسمعني، اي واحد jeune célibataire في عمره 90 سنه، في اللي عندك تدفع، ما راك خاسر والو. يسحقوا من كلش. وهذه la Saskatchewan صغيره، ماشي كيما الكبار. راني فهمت لكم بلا ما نعاود لكم. على هذيك نعطيكم نصيحه، غير ادفع، واللي ما يقدرش يبعث لي، نقدر نعاونو نوريلو. وحاجه واحدة اخرى يا خاوتي، ما كاش خير من هذا ال programme. هذيك Rentrée express، هذيك خدموها كيما حنايا نحاولنا الكوطا تاع d'immigration، على خاطرش les Algériens نقصوا لهم في ال quota d'immigration، بصح مين خلفوها لهم؟ في les étudiants. على خاطرش un étudiant كي يجي راح يقرا عام ويخلص ويتمرمد عام ولا عامين باش يدي كوارطو، يسمى جا خلص عليها باش داهم. tandis كانوا يهبطوا للبلاد يعطوا لهم immigration، ملي يجوا هما يقعدوا في ال social حتى نهار اللي يموتوا، ولات ما تخرجش عليه. La même chose، يجيب لك un travailleur qualifié، وبيناتنا les travailleurs qualifiés باين شكون يقبل. بصح ما يقولكش لي بلي صح travailleur qualifié كي يقبلك وتجي لهنا باهلك بولادك، ما يقولولكش لي بلي ما تقدر تخلص عليهم في كلش، ما عندك حتى حقوق كندي. عندك une petite assurance مع الخدمه، عندك كدا، mais الصغار تستقام لكم غالية وما تلحقوش اللي بولادهم. Un travail express، واحد اللي وحده تخرج عليه، وواحد اللي ماشي وحده l'immigration تخرج عليه. وانتم ادرى. انا شفتو قلت لكم عقد عامل هم كاش ديرة. حبيت روح نعاونك، حبيت تتبع لي اختك ودير واش راني نقول لك. Ça veut pas dire انا تبعت لي ما نحوسلكش على عقد عمل، نحوس لك، بصح انا قلت لك واش كاين احسن لكم. هذه وراهي سهلة وشفتو الصغار. الله يجازيكم خير، سي حاولوا جربوا وحدكم، واللي ما يقدرش غير يعيط. رانا الحمد لله انا وهذوك الزوج صحابي في ال week-end، بصح في وسط الاسبوع راني انا وهذوك الزوج اللي درناهم يخدموا باش يعاونوكم، يسمى عندنا. والصغار اللي ما نردلوش تمتم، والله العظيم غير راني في النهار نهضر minimum 10 عباد وانا وحدي، وخلي اللي معايا. عباكم شحال من ايميل يجيني، راكم نحاولوا نردوا لكم les messages كده باش تحس لي بلي رانا نخدموكم. بصح خو لا يكلف الله نفسا الا وسعها. والسلام عليكم، وان شاء الله ربي يسر لكم امركم. وما تنسوا الصغار الاستخارة من قبل ما تدفعوا والدعاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.